بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. السلام عليكم، الصلاة والسلام على أشرف خلق الله، الصلاة والسلام على الحبيب المصطفى، الصلاة والسلام على قرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. خير القول ثبات العقول. مرحبا بكامل الزبائن تبعنا. غدوة بإذن الله على 8 تاع الصباح في بازار كل الناس ماليزيا. حطة كبيرة، قوة كبيرة راهي تستنى فيكم غدوة بإذن الله. قش الولاد راهو حاضر بقوة. مرحبا بكامل الزبائن تبعنا. يتفضل بطي، مشكور مشكور للتقديم. هيا روح سي بطي، هاي rapide شوي، طلع لي شوي يديك، طلع لي شوي يديك. عليكم السلام. المهم خاوتنا les modèles راهم بزاف بزاف بزاف، حاجة باهية، حاجة قوية fort. روح تكتاك القوي. مازال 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 رول، حاجة متعة. صحيت السي بطي، أهو بطي ويبدع. روح في القهوي، رول في الباهي، تشكتشاكي. et voilà et voilà et voilà. ومازال مازال خاوتنا les modèles راهم كيما قلت لكم راهم بزاف بزاف بزاف. أرى تشوف. المهم خاوتنا الملتقى غدوة بإذن الله ل 8 تاع الصباح في بازار كل الناس ماليزيا. كما راكم تشوفوا سبتة ثانية راهي زادت توفرت. مرحبا بكامل الزبائن تاعنا، ربي يشفي جميع المرضى، ربي يرزق كل محتاج من حيث لا يحتسب، ربي يطرح البركة علينا وعليكم. ليلة سعيدة.